امانه الله ورسوله، العراقيين عمو ما يشتغلون. ليش؟ والله العظيم البنجلاديش احسن. امانه واحد يحكي حق الله، ليش واحد ما يحكي حق الله؟ البنجلاديش تدق عليه من الصبح للعصر وبالشهر 3 ورقات، العراقي يقبل بالشهر 3 ورقات، انا مو بالشهر 1,900,000. زين لو لا؟ امانه الله ورسوله، واحد يحكي حق الله. ليش تشتغل هنا انت؟ انا عندي كي والله صار لي بال4 ايام ما مستفتح، وعندي ست جهات رعاية قطعوها علي. والله شنو انت عندك سيارة؟ هي السيارة شنو؟ شو تجيب؟ ايش قد كانت الرعاية مالتك؟ 200 180 الف، امانه الله ورسوله، والقطعه صار تقريبا من 5 اشهر. راجعت يقول لي والله انت عندك سيارة، عفتها بعد انا. والله بالتالي رحمه الله، والله كريم.